عليكم، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد وفيديو جديد، وكنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بالصحة والسلامة وطول العمر وبالرزق وراحة البال. واللي مريض الله يشافيه، واللي مشدود الله يطلق سراحه، واللي توفى الله يرحمه ويرحم جميع المسلمين. المهم البنات، اليوم راني باغا نحضر واحد الوجبة كتجي لذيذة بزاف واي بيت كيديروها، وبلا ما نطول عليكم الفيديو. المهم البنات، عندي الوجبة هي عندي الدجاج كما كتشوفوا. انا عندي هنا الفخيدات ديال الدجاج، عندي واحد نص كيلو ديال الدجاج، وعندي واحد نص كيلو ديال الشعرية، وعندي هنا واحد جوج مطيشات محكوكين، وعندي جوج معلقات كبار ديال المطيشه ديال الحك، وعندي هنا واحد بصله محكوكه، وعندي هنا قزبر ومعدنوس، وعندي زيت الزيتون، وعندي واحد جوج فصوص ديال الثومه، وعندي واحد راس معلقه ديال السمن الحار، وعندي البنات هنا العطريه، عندي سكينجبير، عندي البزار، عندي التحميره، عندي الكركم، عندي السودانية، عندي الملحة، وعندي واحد الضماد الزعفران. وكما كتشوفوا البنات، الشعرية على حسب الافراد اللي كاينين، والدجاج حتى هو كذلك. انا حيت كاينه انا وبنتي درت واحد 4 الفخيدات ديال الدجاج، المهم نص كيلو ونص كيلو الشعرية. المهم هاد الوجبة هادي اللي غنصايب دابا انا غنديرها للعشاء ان شاء الله، وخليكم معايا. كما كتشوفوا درت انايا هاد مقلة كبيرة، عندي درت البصله، والشعريه البنات اللي كنديروا مع الدجاج هادي كنديروا الشعرية، ديك الشعرية الغليظة ديال الحريره. وغندير هاد جوج فصوص ديال الثومه كما كتشوفوا، وغندير زيت الزيتون، انا كنطيب زيت العود. عندي الدجاج راه غاسلاه، كان عندي في الثلاجة. ندير هادشي يتقلى، يتقلى في زويته بلديه والثومه والبصله. غندير العطريه حتى يتقلى لينا هادشي باش ما يتحرقش. هذه الطريقة اللي كتكدير لنا الوالدة، الله يشافيها ويعافيها ويشافي جميع اموات المسلمين. اللي عنده شي ميمتو الله يخليها عليه، واللي ميت عليه الله يرحمها ويرحم جميع اموات المسلمين. نخليو هادشي يتقلى ونرجع معكم. بعد ما تقلى لينا الدجاج كما كتشوفوا، غنزيد العطريه، هذه الضماد الزعفران هي الاخرى كنديرها. غنزيد مطيشه، غندير النص ديال القزبر معدنوس، نخلي واحد شوية قبل الاخر. غنزيد واحد شوية السمن ها هو. ها شوية كندير انا، ما كنكثرش. هاد السمن شوية حار. عندي واحد ورقة سيدنا موسى راه ما درتهاش في الاول، غير غاسلاها غنديرها دابا. نقلبو فيها الدجاج. واللي بغا يديرها للغدا يديرها، ماشي مشكل، بحال بحال. انا بغيت نديرها للعشيوه الشوبه انا وبنتي. كتجي زوينة ولذيذه. خليتي يتقلى واحد شوية على ندير الماء طيب، ضروري الماء سخون. خليكم معايا البنات، ما تمشيو حتى شي بلاصة. وي انا عندي من هنايا الماء عندي سخون، كتشوفوا. دابا غنزيد واحد الضامه ديال الزعفران، كندير انا هي الاخرى. كتشوفوا البنات حيدنا الدجاج من المقله وضفنا الشعرية في لاصوص باش طيب. ايوا طيب على خاطرها، ومرة مرة نحركوها باش ما تلصقش لنا الشعرية. كما كتشوفوا البنات الشعرية لا طابت. دابا غندير قزبر معدنوس من الفوق، داك شوية اللي بقى. انا غنطفي عليها. كما كتشوفوا البنات الشعرية ديالتنا هي طابت، خليتها حتى شربت. خاصها شوية تجي عاقده، ما خاصهاش يجي فيها الدلو بزاف. نحطها تشوفوها. نتوما راه كتجي زوينة. هذاك شوية القزبر ومعدنوس درتو. حمر في خيدات البنات، حمرتهم واحد شوية تيشدوا اللون، كيعجبوني في خيدات محمرين. واللي ما بغاش يحمرهم ماشي مشكل، اصلا طايبين في ديك المريقه ديالتهم. وكنتمنى البنات هذا الفيديو يعجبكم وتستافدوا منه شي حاجة، وتا انا نستافد منكم، علاش لا. واللي حامله تسمح ليا بزاف حقا بالجنة. كنتمنى البنات. دعموا لي القناة ديالي، الله يسهل عليكم، الله يفتح لكم بيبان الخير، وفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد، وبارطاجيو مع حباباتكم ومع حبابكم، وكنشكركم على التعاليق ديالكم الزوينين، وبكم ان شاء الله باش تكبر القناة ديالي. وشكرا لكم ومع السلامة.